الصورة الأخيرة يعلق لنا عليها سي أمين أكساس، صورة مؤسفة من ملعب اتحاد الحراش لما يعانيه رجال الإعلام. شاهدوا هذه الصورة، جابوا لهم bâche كأنك راك في العرس. عرس تاع بكري ماشي تاع دوكا. تاع دوكا عرس. يعني رجال الصحافة كيفاش راح يغطيوا مباراة مثل هذه، مباراة اتحاد الحراش أمام أدرار، وفي هذا المكان الغير لائق تماما على إدارة اتحاد الحراش أو على إدارة الملعب، ملعب المحمدية بالحراش. الله يبارك، رانا نشوفوا في قدامه المسجد الأعظم ونشوفوا يعني الكثير من الأمور تتطور على مستوى مدينة الحراش. نتمنى أنه ما نزيدوش نشوفوا صور مثل هذه أمين. بالطبع رضوان، صورة مؤسفة. نشوف باللي رانا في 2025 مازال يديروا امور كيما هادوما، تغيدك تغيدك، خاصة وين نقولها بكل صراحة الجزائر عندها امكانيات. ما تقدرش دير déjà gradins، شوف كيفاش tribune وزيد له ال bâche. وسخانة كانت. خلينا مسخانة، ما نهضروش على السخانة. لا لا، صافي ديال ال bâche هذاك زيد يخرج. انت كيفاش دير bâche dans un stade؟ ما تمشيش هذه، ما كاش منها هذه، ما تقدرش تكون. بصح حنايا comme كل شيء ممكن. في ال football algérien يقدروا يصروا امور اللي ما تتوقعهمش كاع. هاي لك، هاي الصورة تعبر على نفسها. هاد الصور رضوان، هاد الصورة وكما اللي وريناها تاع ملعب تاع دار البيضاء مع الكاميون يشمخ. عباك يشوهوا صورة الجزائر في الخارج. والله العظيم هاد الناس المسؤولين هذو ما فيقوا شوية لروحتكم، ما ديروش هاد الاشياء دي لان راكم راكم تسيئوا لسمعه الجزائر. سمعة الجزائر. في وقت حنا رانا نشيدوا في ملاعب عالميه، انت تجي دير لي صح. ال bâche والاخر يجيب لي كاميون داخل ال terrain ويشمخوا. لا على محمد نهار هاد المسؤولين هادو ما لازم يحبسوهم. نهار مولوغاو ستاد تاع كاليتوس، شفت وين سينيا واسمو فوق طوموبيل. فوق السياره. فوق سياره. capot، فوق ال capot. فوق ال capot. سمحوا لي، وهكذاك فرحانين. فاش عجبوني شغل داروا زعما خلاص انا homologuينا stade وكذا، زعما داروا شغل حاجة fort. Extraordinaire. ويتصوروا وزادوا تصوروا. يا حبيبي مش التبهدايل هذوما هذه. علي، ما عندكش تعليق؟ عندي ما نقول انا. ما تقولش. شو نقول؟ ما عندي ما نقول. قلنا كلش. لا، ما عندي ما نقول. هذه افعل ما يفعلوا فاش يحبوا. شكرا، شكرا لك سي علي بن.